بالعلم بل بالأدب تنال أعلى. بسم الله الحمد لله. طرف جديد مايكروسوفت وورد 2010. لو تيتر ديال لا لوسون غادي تكون جروب بريس بابي. فغادي نشوفوا هذا لو جروب اللي سميتو بريس بابي كاين في لونغلي اكوي. لاحظوا هنا في لونغلي اكوي كاين لو جروب لو بروميير جروب بريس بابي. فنشوفوا لي زوبسيون اللي فيه. غنشوفوا كوبيي كولي، reproduire la mise en forme، même créer un nouveau document volet presse papier. فنحاول نكتشفوا هاد لي زوبسيون اللي كاينين. اول شيء غادي نبداو بانولي ريتابلير. شنو معناها؟ فاش ما تنكونوا خدامين مثلا ناخذ مثال هاد بيجو اللي عندي هنايا، غادي نعطيها كولور مثلا اي كولور، غادي نعطيها لا كولور فيرت، نبدل لا تاي بهذا الشكل. فدرت دي زوبسيون بغيت نحيدهم او بغيت نرجع خطوات للوراء. لاحظوا غادي ما نسيليكسيوني ما والو، فقط نحط الكورسور في هاد لا فلاش اللي كاينه الفوق. شنو مكتوب فيها؟ انولي اغروندير لا بوليس. كليك فاتي انولي. اخر شيء درت نعاود نكليكي، شنو تيبقى يرجع؟ لاحظوا الخطوات حيد لا كولور فيرت ورجع لا كولور اللي بغات اللي كانت بالكحل. فهنا ملاحظه العكس ديال هذا السهم اللي تيشوف اليسار. لاحظوا كاين سهم تيشوف اليمين، هذا مكتوب فيه انولي بمعنى تيلغي جميع الخطوات اللي درناهم، وهذا شنو مكتوب فيه؟ ريتابلير ليفي دو رومبليساج. بمعنى الا بغيت نرجع الامام خطوه الامام ففقط نكليكي على هذا السهم بحال هكا تيرجعني خطوه الامام. فهذا خطوه الخلف وهذا خطوه الامام. فهنايا انولي ريتابلير. ثاني شيء مثلا غادي ندخلو reproduire la mise en forme. شنو تنقصدو بها؟ غادي نخدمو بهذا البوطون اللي عندنا هنا. فنعطي مثال، بغيت هاد بيجو تكون باللون مثلا بيجو بحال هكا، شي ستيل مثلا بحال هاد الشكل، او غادي نعطي شي واحد يكون باين مزيان مثلا بحال هكا. فبغيت عاوتاني رونو تكون بلو ميم ستيل، يعني بلا ميم كولور زائد لو ميم تيب ديكريتور. فنقد نغلط، نقد نجي لهنايا اللون واضح مثلا هذا، ولكن هنا قد ما بقاش عاقل شنو النوع ديال الخط اللي عطيت. في هذه الحاله من الاحسن نخدموا بواحد لوبسيون. فغادي نسيليكسيوني بيجو، ولاحظوا عندي هنا في لو جروب بريس بابي كاين هذا لو بوطون اللي سميتو reproduire la mise en forme. شنو تيدير؟ نحاولوا نقراو هذيك لانفو بول كوبي la mise en forme d'un emplacement à un autre. نحاولوا نديروا تجربه. غادي نسيليكسيوني او كيفاش يخدم تنسيليكسيونيو هذا لو مو، كليك واحد. لاحظوا غادي يبقى ماكتيفي هذا البوطون ومن بعد نسيليكسيوني رونو. شنو تيوقع؟ انه نفس الخصائص اللي كانت في بيجو، بمعنى تنقصد بخصائص اللون، لا تاي، تنقصد بلو تيب ديكريتور، نفسهم انتقلوا لكلمه رونو. ولكن ديزاكتيفات هاد لوبسيون، بمعنى من تنكليكي مره واحده على هاد لوبسيون كما كاتبين في الجمله كوبي la mise en forme d'un emplacement à un autre، هذه لا كليكيت اون سول فوا. ولكن لاحظوا في نفس المكان في لانفو بول الجمله الثانيه double cliquez sur ce bouton pour appliquer la mise en forme à plusieurs endroits dans le document. بمعنى لا بغيت هذا النوع ديال الكتابه نطبقوا على رونو، نطبقوا على هوندا، نطبقوا على اي كلمه، فخاصني ندير دوبل كليك. غادي نحاولوا نطبقوا هاد لي زيتاب. نسيليكسيوني كلمه بيجو، دوبل كليك. لاحظوا هنا دوبل كليك خفاف، ولاحظوا الكورسور تيتبدل تولي فيه بحال ديك الشطابه بحال هكاك. وغادي نسيليكسيوني رونو، ولاحظوا تيبقى اكتيفي، يعني ما تيديزاكتيفاش، ماشي بحال ان سول كليك في الاول على هذا لو بوطون. فنسيليكسيوني هوندا، وهنا نقدر نسيليكسيوني اي كلمه بغيت كما تيبان لكم. فاي كلمه تنسيليكسيونها تاخذ هاد لاسبي، تاخذ هاد الشكل اللي كان فيه بيجو. فبغيت نرجع بشكل عادي، شنو خاصني ندير؟ نكليكي في هاد البوطون باش نديزاكتيفي لوبسيون ديال reproduire la mise en forme. فهذا هو البوان فور ديال reproduire la mise en forme. اكثر هاد الدوبل كليك فينتقل هاد لا ميز اون فورم، شنو نقصدوا بها؟ بمن هاد اللون، هاد الحجم، هاد الشكل، هاد النوع ديال الخط، فتنتقل لجميع الاماكن اللي تنسيليكسيونيهم. فهنا تتكون شيء سهل بالنسبه لا reproduire la mise en forme. هنا غادي ندير انولي بهذا الشكل، او غادي نزيد ندير انولي نخليهم غير بشكل عادي هنايا بالكحل كاملين. فعندنا اون اوبسيون كلاسيك ديال لانفورماتيك لو كوبيي كولي او كوبي كولي. لاحظوا غادي نبداو بلو كوبي كولي. فغادي نسيليكسيوني بيجو زائد باراغراف، كليك هنايا كما شفنا في الميثود دو سيليكسيون. وعندي لاحظوا ديما في لو جروب بريس بابي فين غادي نمشي هذا المقص اللي كاين هنايا في الحقيقه سميتو كوبي. فاونتر بارونتيز كونترول اكس يمكن لي نخدم حتى بلي براكورسي كلافي. غادي نفضل نكليكي هنايا كليك. لاحظوا ملي غندير كوبي ما غاديش يبقى يبان، نحط الكورسور في هذا المكان، وشنو غادي نجي نكليكي في وسط كولي بحال هكا. شنو تيوقع؟
فقط انني درت له ان ديبلاسمون، بمعنى قطعته من واحد المكان وحطيته في مكان اخر. ندير نفس العمليه ولكن هنا غادي ندير كوبيي كولي. غادي نعطي مثال، غادي نسيليكسيوني رونو بها بالباراغراف، قبيله كليكينا على هاد المقص اللي مكتوب فيه كوبي، دابا غادي نكليكي على كوبيي. لاحظوا الراكورسي كونترول سي كوبيي، فبقى في المكان ديالو وغادي نجي نكليكي هنايا وندير كولي بحال هكا. شو تيعطيني؟ تنستنتجو استنتاج باراغراف تيبقى في المكان ديالو وتيدير نسخه منه. هذا هو الاختلاف ما بين كوبيي يعني تيخلي الاصل وتيدير بواحد النسخه، وما بين كوبي بمعنى تيقطع الاصل وتيحطو في مكان اخر فين بغينا. غادي نافاسي هذا الشيء مثلا بحال هكا، نسيليكسيوني مزيان ونافاسيه بعد لا بارتي. عندنا شيء اخر مثلا، عندنا ما يسمى ب لو فولي بريس بابي. غادي نقص هنايا، لاحظوا غادي نكليك هاد ناقص باش نديزومي بمعنى نصغر هذا باش يبان في ليكرون كامل، ونكليك على هاد البوطون بوا دو ديالوغ. هذا سابيل ان بوطون بوا ديالوغ فيهم كاملين هنايا، فغادي نكليك عليه. لاحظوا غيتزاد واحد الشيء في اليسار، هذا سابيل ان فولي. هاد لابارتي كامله سابيل ان فولي ولكن عنده واحد العنوان بريس بابي. فهنا عندي رونو، من جات هاد رونو هاد الكتبه غادي ندير افاسي تو، غادي نشرح. لاحظوا مثلا غادي نسيليكسيوني رونو وغادي نسيليكسيوني هاد ليكريتور اللي معاه بحال هكا، وغادي نقول ليه دير لي مثلا كوبيي. لاحظوا نكليكي في هاد البوطون، شنو وقع؟ تزاد هاد لو تكست اللي عندي هنايا. غادي نقول ليه مثلا سيليكسيوني هاد لو باراغراف كامل اللي عندي هنايا، وشنو غادي ندير؟ غادي نكليكي في هاد البوطون كوبي، حتى هو تزاد هنا. لاحظوا هنا هوندا وهنا رونو. ففي اي وقيته من العمل ديالي انا خدام، يعني تقدوز 5 دقائق 10 دقائق، هادو ديما تيبقاو عندي. في اي وقيته بغيت نكوبي ندير نكوبي ديالاش او بغيت نكولي، سمحوا لي، بغيت نكولي هاد باراغراف ديال هوندا، فقط نحط كورسور هنا لاحظوا وكليك على هوندا. عاوتاني بقيت نكتب وبغيت نكولي هاد باراغراف ديال رونو، فقط نحط كورسور هنا وندير كولي كما تيبان لكم. يمكن نخدم مع لي زيماج، غادي نحيد هذا، يمكن نخدم مع لي زيماج، نكليكي في هذا هنايا وندير كوبيي. لاحظوا تتزاد هاد الطوموبيل، فنحط كورسور هنايا وندير فقط كليك عادي، فعندي هنا لوبسيون ديال كولي. فهذا لو فولي اوفيس شنو تيوقع؟ كاع الاشياء اللي تندير لهم كوبيي فتيتجمعوا في هذا المكان. لا بغيت نعاود نكوليهم فقط نكليكي في وسط منهم، وهنا عندي لوبسيون ديالاش اما كولي غادي تكولا، ولا لا بغيت نسوبريميه غير من لو فولي اوفيس ماشي من وسط الدوكيومون، نكليكي على بوطون سوبريمي بحال هكا. او عندي كولي تو، غادي كاع الاشياء اللي عندنا في فولي اوفيس غادي كوليهم هنا، او افاسي تو غادي افاسيهم ونكمل الخدمه بشكل عادي. غادي نحاول افاسي هاد لابارتي اللي عندي هنا. زائد كاين شيء اخر مهم، مثلا لاحظوا هنايا قبل ما نشرح لا دوزيام اوبسيون غادي نكريو ان نوفو دوكيومون. كيفاش نكريو نوفو دوكيومون؟ نمشي لفيشيي وعندي لو بوطون نوفو، وهنا كاين بليزيور اوبسيون غادي نشوفهم في الحقيقه في درس خاص بلو باك ستيج. يعني كنا لو باك ستيج وهاد لا بارتي اللي كاينه هنايا فيها بليزيور اوبسيون، انفورماسيون، ريسون، نوفو، امبريمي، انجستري. لاحظتوا تعطينا دي اوبسيون زايدين، فهنا غادي نكتفيو فقط غير نوفو دوكيومون فيرج بمعنى خاوي، ونكليك على بوطون كريي، كليك سامبل. هاد لا بارتي يعني خاصني هنايا مزيان، جا لو بوطون جا لو دوكيومون فيرج. فغادي نجيب ان بتي تكست من الانترنت، غندخل على الانترنت هنا، اسمحوا لي ندخلوا الانترنت. فهنا دخلت كتبت اوتوموبيل يعني ويكيبيديا اوتوموبيل، اونتري ريشيرش، يعني هنا كنت وجدت لاباج غير باش نبحو الوقت او ما نتسناوش بزاف. فانا عندي ان تكست، لاحظوا غادي نسيليكسيوني لو تكست بحال هكا من الاول حتى الاخر، اوتوموبيل، بوطون دروا في وسط لا سيليكسيون، كوبيي، وبغيت نكولي هذا اللي هنا. لاحظوا قبل ما نكولي شنو عندي هنايا؟ اون اوتوموبيل، هنا عندي لو باراغراف اللي جبتو من لاباج اللي كاين هنايا. فمين درت كوبيي اوتوماتيكمون هنا مشى وتحط في لو بريس بابي. فهنايا اللي عندي مهم ماشي هو نشوفو هادي حقاش كنا شفناها من قبل، غادي نجي لكولي. وشنو عندي هنا؟ دي زوبسيون دو كولاج. قبيلات من درنا كوبي كولي كليكينا غير في وسط هاد البوطون، لا هنا عندي دي زوبسيون. فلاحظوا لا بروميير اوبسيون كونسيرفي لا ميز اون فورم. شنو معناها؟ غادي نكليك عليها كونسيرفي لا ميز اون فورم بمعنى تيحتفظ على لو تكست كيما هو في هاد المكان، تيحتفظ عليه كيما هو في هاد المكان. لاحظوا هنايا
بالنسبه اوتوموبيل مكتوبه بلو غرا، هنا مكتوبه بلو غرا، هنا مكتوبه بلو غرا. غادي نكتب واحد شويه بحال هكا. فلاحظوا في هذا المكان اوتوموبيل مكتوبه بلو غرا، هنا خلاها مكتوبه بلو غرا. هنا لي ليان هايبر تكست، بما الا كليكيت غادي يديني واحد لاباج واحده اخرى. نفس المثال هنايا خلاهم بهاد الاشياء. اضافه انا ما بغيتش نحتفظ بلا ميزون فورم اللي جبتها من هاد لو سيت اللي سميتو ويكيبيديا او من اي سيت. فهنا يمكن لي ندير، لاحظوا غادي انولي هاد الاشياء وندير كولهي، ولكن نقد نعزل شي مرات فيزيوني لا ميزون فورم. هنا تقريبا عندنا نفس الشكل مع كونسيرفي لا ميزون فورم، ولكن غادي نفضل كونسيرفي uniquement لو تكست. لاحظوا ملي غادي نكليك على لو ا فهنايا تيجيب لي لو تكست عادي، بمعنى هاد اوتوموبيل ما تكتبهاش اون غرا. شنو تنقصدو اون غرا؟ بمعنى تكون الخط مكتوب قاصح بحال هكا. كذلك لي هايبر تكست هادو، لاحظوا الا كليكيت هنايا غادي يديني واحد لاباج واحده اخرى. هنا لا، هنا من تندير هاد لوبسيون ديال conserver uniquement le texte بما تيجيب لو تكست بوحدو، ما تيجيبوش مثلا بلي ليان هايبر تكست او بلي كولور اللي فيه. فاش ما تكون شي ايجابي، لا بغيت نجيب لو تكست فقط بوحدو.